اهلا بيكم حبايب قلبي وفيديو جديد النهارده. يوم كله ايجابيه وطاقه وحماس. خليكم معايا ان شاء الله لنهايه الفيديو. هتتشجعي وهتتحفزي وهتتحمسي وهتاخدي افكار ان شاء الله تنفعك. وافكار هي مش صعبه، وبرده مش سهل ان انتي تفكري فيها. فاحنا هنحل مع بعض المعادله الصعبه ونعمل مع بعض احلى الوصفات واحلى التريكات اللي توفر وقتنا ومجهودنا. يلا بينا. هنا بقى حطينا الحاجات بتاعتنا في المنظمات، حتى لو احنا مش هنستخدمها دلوقتي علشان ما تبصش لازم تشيليها من الاكياس. هنا قطعت السبانخ والشبت والكزبرة علشان انقعهم واغسلهم وابدا اعملهم علشان ما يبوظوش وهي لسه محتفظة بلونها الاخضر الجميل ده. ابدا اعملها وان شاء الله تبقى جميلة جدا وهتشوفوا طريقتها معايا ان شاء الله. هنا كمان هنقع الفول علشان انا هحتاج انقعه فترة كبيرة جدا جدا جدا، وبعدين احطه بقى في حلة محكمة الغلق كده واحط له الاضافات بتاعتي الجميلة اللي هتشوفوها معايا برضو في الفيديو. هنا كمان هنقع الفاصوليا وهنقع اللوبيا لان انا بطبخهم وبشيلهم مطبوخين بدل ما اشيلهم مسلوقين بس، لا بطبخهم طبخ كامل وبشيلهم في الفريزر يبقوا جاهزين. هنا الفاكهة اللي هي الاستفندي مع الطماطم حطيتهم كده علشان بس ايه ما يبوظوش وكده، وطبعا اللي بيحتاج بيغسل تمام لان انا عندي التلاجة بايظة فالدنيا تبقى بايظة فاحنا في الشتاء فبقعد بقى ايه احط الحاجة كده واحاول ان هي ما تبوظش واقلب فيها والكلام ده كله. هنا الكوسة هعملها مع لحمة، فانا حطاها كده عشان الكوسة بالذات ايه بتبوظ بسرعة، فبحطها كده بعيد عن الكيس بس هقشرها واعملها ان شاء الله، وبرده كل ده هتشوفوه معايا في الفيديو. هنا بقى الجزر اهوت عشان لو عملت شوربة عدس يبقى هو جاهز وموجود عندي بقى الفلفل ده هيتغسل ويتقطع واعمله لكم هريسه واشيله في الفريزر. عايزه اقول لكم بجميل جدا، هو مش حامي. انا دقت واحده وحطيت واحده في كباب الحله ما كانش حامي تمام. هنا بقى عندي الفلفل والبتنجان دول هيتحمروا او هيتعملوا او هسلق البتنجان واخلله لسه هشوف. كل ده هتشوفوه معايا في الفيديو. المهم يا جماعة ان انا ما اشيلش الحاجة بكياسها علشان بتبوظ، حتى لو في التلاجة برضو هتبوظ. ليه؟ الاكياس بتعرق بقى والحاجة ما بتبقاش حلوة وكده. فنصيحة مني اول ما تيجي من السوق او من بره حط حاجتك بسرعة كده وانت فريش كده في المنظمات، وحاولي ان انت تشوفي اللي هيتنقع اللي هيتغسل اللي هيتسلق اللي كده علشان تبقي انت مريحه بالك وما جبتيش الحاجه على الفاضي وشلتي الحاجه على الفاضي. فدي اول حاجه كده، وشوفوا معايا بقى الفيديو ان شاء الله الفيديو يعجبكم. احنا عملنا الفول اهوت نقعته ونقعته كام ساعه كده، وحطيت قطعت عليه طماطمايه وقرن فلفل احمر وقرن فلفل اخضر، وطبعا ممكن احط كمان شويه عدس اصفر، لكن انا مش هحط، انا هسيبه كده وهعمله كده. وفي الاخر بقى نبقى واحنا بنجهزه نعمله بتومه وكلام من ده، فسيبه بقى ايه يتعايش كده مع نفسه اهو. هنا طبعا السبانخ بعد ما نقعتها وحطيتها كانت ماليه الحله قد كده، فطبعا دلوقتي هي خست خالص اهي. فلما بس تبدا تستوي سبانخ على الخضره، وهبدا بقى اعمل لها التسبيكه بتاعتها واحط فيها معلقه رز ني عشان تمسكها كده بس ايه وتعمل لها شخصيه يعني. فديت اهيت السبانخ شغاله معايا. هنا اللوبيا والفاصوليا ولعت عليهم، وطبعا الريم اللي بيطلع ده بشيله بالشكل ده. وعلى اللوبيا اهي عشان برضو اعمل لهم التسبيكه. انا هعمل يا جماعه تسبيكه واحده للسبانخ واللوبيا والفاصوليا تمام عشان اسهل على نفسي الموضوع. تسبيكه واحده ببصل وتوم وطماطم والبقى البهارات وكلام من ده تمام كده تمام.
هنا بقى غسلت اللوبيا بعد ما اتسلقت وصفيتها وحطيتها كده في المصفى عشان تنزل كل المية اللي فيها. طبعا بعد النقع بغسلها، بعد السليق بغسلها، عشان يا جماعة تنزل اي غازات، اي حاجة مش كويسة موجودة فيها، وتبقى كمان ريحتها حلوة لما تيجي تسبكيها، لان البقوليات دي ليها ريحة. طبعا هنا بقى انا بوريكم مأساتي، وان انا قعدت اغسل في مواعين طول الليل، وقعدت اسلق واطبخ واعمل، ربنا يعيننا جميعا يا رب. طبعا الطماطم عندي متفرزة وجاهزة في الفريزر، وده يا جماعة طبعا بيبقى كنز كده، ما بتشيليش هم حاجة، انت بتطلعيها تفكفكيها اهوت، وتبدأي بقى ايه، تعملي احلى تسبيكة وما بتتعبيش نفسك. عايزة اقول لكم عندي بصل في الفريزر، لكن ده كان 3 بصلات متبقيين من البصل اللي عملته الكباب الحلة، فقلت ايه، كنت انا مقشراهم وغسلاهم، فقلت اعملهم بالمرة وخلاص، وخلي اللي متفرز متفرز، ينفعني وقت تاني، طالما انا كده كده واقفة في المطبخ، فخلاص افرم واجهز واعمل، مش مشكلة، بس بعد كده هتسهل عليا الامور. فحطيت بقى شوية زيت صغيرين كده، او معلقة سمنة او زبدة زي ما تحبي، او زبدة على سمنة، وتبدأي تعملي البصلة بتاعة التقلية. هنا بقى طبعا الهريسة قلت اعملها بالمرة، غسلت كويس وشلت البذر منها كده عشان افرمها في الكب. عايزة اقول لكم في اللحظة دي حسيت انها نار نار، انا لو اعرف انها مشطشطة كده كنت لبست جوانتي، بس انا معرفش. وطبعا حطيت ايدي على عيني وعلى وشي، ولكم ان تتخيلوا بقى، عشان تعرفوا الام دي بتعاني بتعاني بتعاني. هنا بقى حطيت التوم برضو عندي متفرز فمفروم وجاهز، حطيت حته تومه اهيت، قلت برضو ايه احمرها كده مع البصله، اديلها تصفيره كده، تشويحه لغايه ما ريحتها بس تطلع. التوم كنت حاطاه في الكيس، كان كتله واحده كده، بطبطه عشان اعرف بعد كده اتعامل معاه، اطلع حته بحته، لكن لما بيبقى كتله كده ما بتعرفيش بتستنيه بقى لما يفك، بهدله يعني. فقلت بالمره طالما طلعته وفك اعمله بقى بالشكل ده، ما كانش فك قوي برضو. حطيت كمان معلقه هريسه من اللي انا فرمتها ديت، وبدات بقى ايه، ان انا احط البهارات بتاعتي، كزبره وكمون وفلفل اسود وبابريكا، وظبطت الصلصه. وبعد ما ظبطتها كده وغليت شويه، حطيت كبشتين على السبانخ، وظبطت بهارات برضو، حطيت كبشتين على الفاصوليا وظبطت بهارات، وحطيت كبشتين على اللوبيا وظبطت بهارات، وسبت شويه هبقى اعملهم ان شاء الله مع الكوسه، يبقوا جاهزين ايه، يا دوب احط فيهم الكوسه. طبعا حطيت الهريسه في كيس كده وبطبطها وحطيتها في الفريزر، لان الفريزر بتاعي افقي، فبحط في اكياس اختراع بصراحه، محطش في علب ولا في حاجه، لان بيعمل تلج ومساحته بتبقى قليله. الفول يا جماعه اول ما يشرب ميته لازم تحط له ميه سخنه، اوعوا تحط له ميه ساقعه، المية الساقعة هتخليه يسود، لكن المية السخنة هتخليه أصفر وجميل كهرمان كده معانا. هنا طبعا اديت له فرمة في الكبة، وكمان حطيت كيست اللوبيا والفاصوليا والصلصة والسبانخ بعد ما بردت خالص خالص خالص، حطيتها في الأكياس عشان أشيلها في التلاجة. تطلعي الكيس على حتة اللحمة على شوية رز، وتبدأي إن انت ايه تشتغل كده، سهلت على نفسك الاسبوع كامل، مش هتقفي في المطبخ خالص، يا دوب هتعملي حاجات بسيطة، فكده بنسهل على نفسنا الامور. الحلة بقى اللي مكان الصلصة دي هعمل فيها الفول، هجهزه، هعمل فول بالثومة والطماطم واحطه في الفريزر اكياس كده جاهزة، يا دوب اطلع ازود شوية مية صغيرين واسخن. قطعت طماطمايه وقطعت فلفل ومع الثوم، وحطيت كمون وحطيت معلقة كزبرة. هنا بقى احنا عندنا هنا واخدين من حماتي وصفة السبانخ بالبيض، وعندي الولاد وباباهم بيعشقوها بصراحة وبنحبها جدا، وبنغمس بيها عيش كده بتبقى جميلة. خدت معلقتين سبانخ كده على 3 بيضات، وهعملهم كده، اللي حابب يجربها يا جماعة يجربها، بصراحة انا ما كنتش متعودة عليها ولا عمري عملتها عند اهلي يعني، لكن بعد ما اتجوزت وجربت الوصفات الجديدة دي بجد حلوة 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 روعة. واللي يجربها وتعجبه يا جماعة يدعي لحماتي بالرحمة والمغفرة، وربنا يا رب يتقبلها كده من عباده الصالحين. هنا بقى خلاص الطماطم والحاجة حطيت عليها الكمون والكزبرة والملح وظبطت الدنيا، فبدأت احط الفول عشان ايه اعمله. هنا بقى دايما انا بعمل خلطة تبقى موجودة عندي للبدنجان، او للبابا غنوج، او لمثلا السمك.
فبحط كام معلقه هريسه شطه مع شويه توم، وبحط عليهم البهارات بتاعتهم، كمون، كزبره، ملح، فلفل، بابريكا. ليه بقى؟ اوقات مبقاش عندي مثلا البهارات وعايزه اعمل حاجه او كده. يا جماعه والله العلبه دي كنز كنز كنز، بتسهل عليك الامور قوي قوي قوي، وفكره جميله دايما اعمليها. خلطه التتبيله دي حلوه قوي، اعمليها دايما وشيليها. صباح الخير صباح الخير، انا شغاله في الفيديو ده من يوم الخميس بالليل، النهارده احنا الجمعه الصبح. قمت بقى عملت الفول بطماطم عشان نعمل فطار، احلى فطار شعبي يوم الجمعه، مصري اصيل. عملت بدنجان، هم عندي بيحبوه جدا وانا كمان. وعملت سبانخ بالبيض زي ما شفتوا.